كيما انا ما كاش واحد ما يحبش يلعب في l'équipe nationale A، بس حلم كاع n'importe quel joueur. انا كان حلم تاعي، mais مكتوب ربي، هذه هي، ما لعبش في l'équipe A، مكتوب ربي، واحد ما يهربش من المكتوب. C'est vrai تغيدك من ذاك، ما كنت قادر moi تلعب في l'équipe nationale et tout، mais malheureusement هذه هي وين المكتوب ربي ما كتبناش المكتوب، mais الحمد لله.